اطبخ مع ديدو. السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي اطبخ مع ديدو. اليوم ان شاء الله جبت لكم من غوسات تاع ثاني في سلسله الكاطو تاع العيد ان شاء الله. اللي هما كيما نقولوا بون سول بات ندير لكم 3 موديل و جو في بازي الكثره على لا ديكوراسيون باسكو لا بات اي لا فارس كيما نقولوا سي ان كاطو تراديسيونيل، ما نشرح نبدل فيه والو. لكم عرايش، كعيكعات وتشارك مسكر ان شاء الله يا ربي. هاملك عندي 3 ميزور تاع فارينه. فوالا لي ميزور تحبوا تكبروا تحبوا تصغروا. فوالا عندي 3 ميزور. عندي 1 ميزور تاع السمن. فوالا انا نديرو ما ندوبوش، نديرو غامولي. فوالا وانتوما كي تعمروا الكيلات تاع الفارينه نورمال، السمن زيدوا قبنوها كيما نقولوا قريب تفيد. تقدروا تقولوا حتى 2 كويير ولا زياده، ولا تنقصوا من الفارينه 2 كويير. انا نحب باش تجيني مطمنه. فوالا هامليك ونزيدو اون بانسي سال. راني درت القرصه تاع الملح، وعندي 2 كويير تاع سكر كلاص. فوالا وحده وزوج. فوالا دوكا نطمن كاع نبسس لاباط تاعي. فوالا غير بشويه، ومن بعد نبدا نلم بالماء والمزهر. فوالا حاجه سهله. فوالا عندي دوك المزهر تاعي، نبدا نلم بشويه بشويه ما تعجنوهاش. فوالا دوك نوري لكم على كل حال كيفاش تلم، هي بالصبعتين بصح كمان ما تخلوهاش مطمنه، باش كي تحلوها وتخدموا بها وتجو تطلوها ولا تسكروها ما تفتت لكمش. فوالا ولاباط كي تكون مطمنه مليح مليح زعما كيما نقولوا ميدمه كيما لازم، ما نطيبوها دوغي ما تخافوش. انا هاد الحاجات قلت لكم كاع اللي نطليهم ونسكرهم نطيبهم ان بو دوغي باش ما يتفتتوليش. فوالا ويقعدوا طريين داخل ما تخافوش. هاي ليك لاباط تاعنا، شوفوا كيفاش تجي، شوفوا هاي ليك ماشي مشقه، تقدروا تحلوها فاسيلمون. فوالا هذه هي لاباط تاعنا. نورمالمون كاع تعرفوها، ما كاش اللي ما تعرفش تاع العلايش والكعيكعات والتشارك. واللي ما تقدرش ديرها ولا نميتريز با، دير لاباط ماجيك اللي كنت درتها انايا في هذاك كاطو تاع لا فوجير. فوالا هذه دوك نخليها تريح ونوجدو لافارس تاعنا ان شاء الله. هاني قسمتها انايا اون 3 بارتي. بون لاباط تاعنا يتريح، دوكا ندورو لافارس. هنايا انا عندي راني دايره لوز، نتوما ديروا واش تحبوا ديروا كاوكاو، تحبوا ديروا جوز. فوالا عندي هنا 300 غرام تاع لوز. عندي تقدروا تقولوا نص مغرفه تاع ماكله ولا مغرفه شابه تاع قهوه تاع فانيون بودر. عندي 2 رشات ولا 3 تاع قرفه. وعندي 4 مغارف سكر، 4 مغارف تاع ماكله تاع سكر. في 300 غرام 4 مغارف تاع سكر باسكو رايحين نطلو رايحين نسكرو سي سوفيزون. فوالا نخلطهم ونلمهم بالمزهر، بصح قبل ما نلمهم بالمزهر ندير لهم اون بتيت نوا دو بور، ندير لهم شويه مارغارين ولا زبده. فوالا فوالا شوفوا 300 غرام، شوفوا هاي ليك اون نوا. فوالا باش لافارس الداخل ما تجيناش يابسه. فوالا ونخلطوهم مليح ونلموهم بالمزهر. شوفوا انا كنت وجدت لافارس هاي ليك. ها فوالا درتها هكا دي بودان، بعد تحبوا تنقصوا تحبوا تزيدوا. وزنت لاباط درتها 25 غرام باسكو انا ما نحبش حاجه كبيره مع اللي تسكر وتنطلى بزاف. هذه انا 25 غرام، تحبوا ديروا كتر ديروا. وعندي هادومه، يا هادومه يا هادومه. علاش انا نطيب فيها هادومه التشارك والكعيكعات؟ باش يشدوا لا فورم. هاي ليك نديرها ونحطها في لو مول. كي طيبوا زعما كيما نقولوا ترخف شويه تقعد شاده لا فورم تاعها.
كي الكعيكات كي التشارك. فوالا الا ما عندكمش هكا ديروهم في السنيوه كيما مداريين، بصح انا قلت لكم انا هكا يجوني على حبه وحده. فوالا عندي هاي ديك لاباط اللي نحل فيها بيدي. فوالا نديرو لو بودان تاعنا، الا جاكم كبير بيان سور نقصو. فوالا ولوي وراني نسقم اون ميم طون. فوالا ديروا يدكم ساعه ساعه الفرينه باسكو لاباط لي فريمون طريه مليحه. فوالا ما تكتروش، كل يوم انا هكا الفرينه ما نحبش نكتر. فوالا هاي ليك، وتسعفوها هكا كي تلووها باش ما تكسر لكمش. هكا لازم تسعفوا باسكو هادو سي دي بات كيما نقولوا طريين، ومن بعد حتى تسكروهم ولا تطلوهم يشدوا روحهم. فوالا اجيستيو غير بشويه. فوالا فوالا هكا ونديروها في لو مول تاعنا. فوالا هاوليك دوك يطيب تاخد لا فورم تاع المول. فوالا هكا دوك نديروهم كاع هكا ونزيدو نديرو التشارك ان شاء الله. هاي ليك شوفوا كيفاش نديرو حبه تاع التشارك بعد اللي كنا درنا الكعيكعات. دوك ندير لكم حبه تاع التشارك، حاجه سهله. فوالا تاني وزنتهم 25 غرام كيما تاع الكعيكعات. فوالا ديرو شويه فرينه هكذا، نسقموا لها لي زيكستريميتي تاع الحبه. فوالا فوالا دوك واش ندير انايا هامليك لي مول كيما درت الكعيكعات. فوالا ندير الحبات تاع التشارك هكا باش يقعدوا شادين لا فورم. فوالا هذا هو التشارك تاعنا. هادي دوك حندير لكم تاع العرايش. انا العرايش جو بريفير نحل لاباط ما نديرش بالوحده باش يجيني غون شباب. فوالا هاي ديك لاباط تاعنا. فوالا دوك نحلها. فوالا غير شويه. فوالا نزيدو نديرو الفرينه غير قد اللي يلزم. هادي دوك نديرو حبه عرايش. شوفوا كنت حليت لو غون هاوليك. فوالا نسقمو لاباط تاعنا مليح راهي تتفتت غير بشويه بشويه نسعفوها. فوالا فوالا هامليك العرايش تاعنا. فوالا دوك نزيدو نكملوهم ان شاء الله كاع تاني ونطيب. بون هامليك التشارك تاعنا. انا كنت سكرت خليت لكم زوج باش تشوفوهم. شوفوا كيفاش طابوا بداك لو مول يجو كاع كيف كيف. نديروهم هنا ما زهر سكر غلاس وشويه مغرفه تاع فرينه على حسب لا كونتيتي اللي ديرو. فوالا تمتم نديرهم ونحيهم في الصفايه. فوالا خلوهم يقطروا. فوالا كي يقطروا مليح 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 نديرهم في السكر غلاس. فوالا هكا خلوهم يقطروا مليح. انا هادو من لي ديرنيير برك باش نوري لكم راح نحيهم. فوالا نديروهم في السكر غلاس غطوهم بالسكر ديروا لهم هكا دي بتيت بريسيون غير هكا باش ياخذوا لومبرينت. فوالا وخلوهم يقعدوا واحد 4 ساعة ماشي حاجة. والسكر بيان سور تكونوا غربلتوه. فوالا هكا 4 ساعة وتعاودوا تولوا لهم ان شاء الله. هاي لك كيفاش سكرت الحبة. شوفوا ابخي ان كار دور ولا ان دومي اور تمسحوا تنحوا كاع هكا لو سوربلو هكا. فوالا هكا شوفوا نت. من بعد تحكموا ديروا لها غير شويه هكا
باش يجي هذاك ليفي تاع زعما كيما الثلج هكا. وهام ليك شوفوا دي فلور، هام ليك خدمتهم بلا باتا سكر، درتهم مارغريت. فوالا بصح لازم كي تسكروا نتوما وتخلوا التراك تاعكم يقعد في السكر، اخدموا لي فلور باش تقعد لا باتا سكر طريه باش تلبسوها في الحبه. فوالا انا على كل حال هذا جاني كيما يقولوا موديل في راسي. فوالا وانتوما شوفوا كيفاش ديروا، كل واحد يدير كيما يحب. فوالا هاي ليك شوفوا شحال شباب بوغ شونجي. فوالا هاليك انا قلت لكم جو في بازي على لا ديكوراسيون، ما نديرلكمش حاجه واعره كيما يقولوا لي باسكو راني عارفه الناس دوك يامات لي ديرني جور تاع رمضان نولو غير اللي كيديو. فوالا شوفوا نت. فوالا فوالا نزيدو نفدو وحده هايديك. فوالا دوك هي كي تيبس تلصق في السكر كلاص. فوالا هاكا تلبس الحبه، ونديروهم بيان سور في لي كيسات هايليك هاكا باش تجي حاجه بريزونطابل. فوالا بون لو دوزيام موديل تاعنا كعيكعات طليتهم نورمال خاطر حتى ينشفوا، ندير لهم البغيون باش نوري لكم كيفاش. دوك نوري لكم العرايش كيفاش حبيت انا ندير لهم حاجه جديده وباش نخرجوا من لوردينير. فوالا نطلوها نورمال هكذا. فوالا تخلوه يحبط. شوفوا كاش نديرو، نخبطوهم شويه هكا باش يحبط هذاك لو سوربلو. انا باش ما نديرش الحس راني ندير هكا. فوالا فوالا باش ما تقعدوش تطلوا بالحبه، سورتو لاباط كي تكون طريه. انا لاباط تاعي كيما يقولوا اللي يعرفني اللي كلا الكاطو تاعي كاع وعارف بلي لاباط كيما يقولوا كسوسوا ديكور بنه طراوه الحمد لله فيهم كلش. بصح كي نطلي هكا ما نخافش ما تكسرليش الحبه. فوالا شوفوا كي يحبط كاع هكا واش ديروا. عندي شوفوا انا درت 4 كولور وانتم ديروا كيما تحبوا. حبيت ندير لكم شويه باش نخرجوا من قلت لكم باش نخرجوا من لا روتين، وان شاء الله كيما يقولوا ربي سبحانه يزهينا ايامنا ان شاء الله على حساب هاد لي كولور. انا هاد العام درت لكم كلش بلي كولور باستيل باسكو كيما يقولوا جاتني في راسي، حبيت نديرو كاع لي كولور كي هاد العام ان شاء الله يا ربي. فوالا نزيدو الهديه باش نديرو لهم اون ميم طون. فوالا ديرو ماشي صافي با دير لازم تبعوا لي كولور تاوعي. فوالا هادي نديرها منا. فوالا حنا نديرو غير جنب واحد تاع الحبه تاع عرايش. فوالا فوالا خدموا برك خفوا شويه يدكم باش كيما نقولوا كي تخبطوها يزيد يحبط مليح. فوالا نزيدو هنايا لو جون، نزيدو هنايا لو جون. فوالا ونزيدو هنايا لو جون. فوالا معليش نزيدو وحده هنايا. فوالا اي فوالا دركا واش ديروا زيدوا خبطوهم هاك باش هادوك لي كولور يدخلوا بعضهم بعض. وسمحوا لي على الحس برك خاطر لازم. فوالا شوفوا شحال شابين اركونسيال
كيما يقولوا حاجه فريمون نو با راتي، وحاجه اللي تنتكل. شوفوا هذيك الروعه، شوفوا اركونسيال كي ديروه تمتم فوق الاخر باش فوق الطلا كي يكون جديد باش يدخل لي كولور يدخلوا بعضهم بعض. شوفوا عندي دي بتيت فلور اللي كنت خدمت بهم لي سابلي. شوفوا ديروهم من الفوق كيما نقولوا، ماشي كاع ديروهم لون واحد، كل وحده كيفاش ديروها. شوفوا وهاد العرايش بيان سور كي ينشفوا نديروا لهم البغيون اليمونتير، هذاك الرقيق اللي ندير بالبانسو. فوالا شوفوا شوفوا ما شاء الله. فوالا باش نبدلوا شويه، حنا نضلوا نديروا بلا بوشادوي ونزوقوا، بصح هذه كيما يقولوا ان شاء الله تاخذ سوكسي. دوك نكملوا كاع اللي بقاو ان شاء الله، نديروهم ينشفوا فوق ان بابي كويسون باش تجيكم سهله باش تنحوهم، ومن بعد ان شاء الله كي ينشفوا 2 زور 2 زور اي دمي تكون ناشفه ناشف الطلا تاعنا الكلاصاج، نديروا لهم البغيون اليمونتير ونديروا ديكوراسيون للكعكات تاعنا. هاوليك الكاطو تاعنا رانا كملناه. هامليك اللي قلت لكم 3 موديل بون سول بات اللي هي تاع العرايش كعكعات والتراك. فوالا هادو ما وريت لكمش ديكوراسيون، قلت لكم نطليهم ندير لهم البغيون وندير لهم من الفوق تاني بالطلافير ان جور هكا دو فيلي، ودرت لهم دي بتيت فلور هكا بور شونجي برك. هادو ما العرايش تاعنا، شوفوا كيفاش خرجوا روعه، عرايش اركونسيال. فوالا هذا التراك تاعنا تاني كيما يقولوا بديكوراسيون جديده. هادو الداخل شوفوا تاعهم لافاكس تاعهم كيفاش جات. فوالا هامليك لي غاتو تاوعنا ان شاء الله يكونوا عجبوكم. فوالا وان شاء الله تسيوهم كيما يقولوا بنه وزين وريحه شابه ما نقولكمش عليها. فوالا اللي يعجبو الفيديو يشترك ان شاء الله في القناه، يضغط ان شاء الله على زر الجرس باش يجي غير جديد ان شاء الله. ما تنساوش تدعموني بجيم كومونتير ان شاء الله، بوركوا با. الى الملتقى ان شاء الله في دوط غوسات ان شاء الله ريفيزيتي ا ما فاسون.